احس ده الما يعرفك يبكي بس ينساك، اللي يعرفونك عقلهم على وداعك خف، يا الأعزب والشراجف كلها بيك تلوق. ليش الزفة صارت للنجف الأشرف؟ شادر هاد لو عرسك 3 ايام، تجب 7 لو تنسانا من ينكف. رافع روسنا وكاسر قلبنا شلون نون لو نفتخر علمنا نتصرف، بس لا مال الله تأخرت بالموت، شهم والموت ياخذ عالقلب لنضف، وورقتك غاد لازم عالخيام تطيح، وتدافع عن حسين وتنقتل بالطف. ولك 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 مشتاق لك، مشتاق لك، كون الجثث تندار، وراويهن شلون بحبك اتطرف. ما شك بكلامك واللي تقوله يصير، مو جبت الملازم والكتب للرف، مو قلت.